محمد عصام في فيديو جديد في قناة طقة. الليلة هنسوي شنو؟ حرفيا كده أسرع وأسهل سلطة أسود، يعني هتكون حاجة كده سريعة لدرجة ما عادية، فهمت علي كيف؟ واقتصادية شديد، يعني ما حتكلف معاكم أي حاجة. الليلة سلطة الأسود دي يعني في كتير مننا جربها، أنا متأكد من الحاجة دي، لكن ما كنا عارفين إنها هي سهلة بالطريقة دي. فالليلة خلوكم معانا شوفوها حتكون ظابطة كيف. فشنو يا شباب، هنقوم نكب الزيت كده نخليه يسخن. الزيت ده لازم يسخن معانا شديد. مسافة ما الزيت يسخن هنقوم شنو؟ نقطع الباذنجان بتاعنا ولا الأسود، نقطعه لدوائر كده. الليلة سلطة الأسود الطريقة اللي احنا بنستخدمها دي هنقطعه بدوائر. في ناس بيسويه مهروس، في ناس في طرق كتيرة لسلطة الأسود دي، لكن احنا طريقتنا دي شنو؟ لازم يكون دوائر. شنو بعد ده هنقوم ننزل الباذنجان بتاعنا. شنو يا شباب، تاني هنقوم نرشها رشة كده بتاع الدقيق، حاجة كده خفيفة بس. الدقيق ما حيكون كتير شديد، يعني حاجة بس بيدكم بس كده، حاجة خفيفة بس. شنو يا شباب، زي ما شايفين ده القوام بتاع الأسود، القوام يعني شنو؟ يعني أخد لون خلاص، فهمتوا علي كيف؟ شوية كده ونقوم شنو نطلعه. فشنو يا شباب، زي ما شايفين كده ده الأسود بعد ما حمرناه في الزيت، ده قوام النهائي. هنقوم شنو؟ هنقوم يلا نحن نضيفه للزبادي. هنقوم شنو؟ نضيف كده الأسود ده كله، نخلطه مع الزبادي بتاعنا، نشوف هيقوم يدينا شنو. ده هنقوم نخلطهم كلهم سوا كده. شنو نحن قاعدين نهرس فيها شوية كده، نشوف هتدينا القوام النهائي كيف. شنو يا شباب، دي النتيجة النهائية زي ما شايفين كده. احنا هسه هنقوم نجرب لنا منها كده شوية، نشوف راح تطلع معانا كيف. بسم الله بسم الله. صراحة كده ضغط شديد، بس القشرة بتاعتها شنو؟ حسيبها شوية مزعجة، ما عارف لو نحن كان المفروض نشيل القشرة ولا نخليها قاعدة. وانتوا ادونا رايكم لو نحن قاعدة القشرة دي كانت حاجة غلط ولا صح. Like، share، subscribe، انتظرونا لحد الفيديو الجاي، يكون فيديو ظريف ان شاء الله زي الفيديو الجاي.